كم ياسر الوحش تقول لعبة طبعا جانا الشحنة من وادي، فالحب نفتحها لكم وبنشوف نفتحها بالمشرط. نفتح لكم النظارة الفي ار وصلت لي اليوم، لكن تأخروا بالشحنة اني نفتحها. هنا يا مدير وصلت الشحنة هذه، فهذه النظارة الحين بنفتحها كاملة. ف اوكي، هذه النظارة الفي ار. هلا بالعيال، هلا والله، هلا يا متحمس لها. جايبين شريط اللي هو اللي اسمه يقولوا وورم. والله هم شريطين، والله توني ادري. فما كنت داري ان في شريطين. ف الحقوا عليها عرض في وادي، عليها عرض مرة خرافي، فالحقوا عليها. الشريط هذا ما ادري وشو، لكن اتوقع مجموعة العاب، لكن بنشوف. طبعا هذه يد الموف، اتوقع هنا ثنتين يد الموف. هلا والله، هلا نبي اصور كل شيء. يا لب، بس خفيفة مرة. يا والله مرة حلوة صدق. فهذه يد الموف ثنتين. طبعا عليها مسكة، احلى شيء المسكة عشان اوطيها عليك كويس. فالسلك، سلك الشاحن. في مسكة، ما كنت ادري ان في مسكة حقت ذي، وجابوا لي الكاميرا هذه هي الكاميرا القديمة، الدفعة القديمة، بس ما ادري ليش ما جابوا لي الجديدة. لكن ما في مشكلة يا مدير، ما في مشكلة. الحين بنفتح الصندوق الفخم بعد شوية كذا. لازم تقرا الكتيب كيف تستخدمها، وكيف كيف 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 لازم تقرا الكتيب، اهم شيء عشان كيف تستخدمها وكيف تشبكها وكيف. لازم اهم شيء الكتيب تقراها علشان تفتحها. الحين بنفتح لكم النظارة والخرابيط. طبعا هذا السلك الاتش دي، طبعا هذا الحين السلك الاتش دي بفتحها لكم الحين بنشوفه. هذا سلك الشاحن حقة الفي ار، اللي هو سلك اللي تشبك فيه الجير او تشبك فيه الشاحن. طبعا هذا التوصيلة. طبعا هذا الجهاز الصغير، الجهاز الصغير اللي تشبك فيه علشان تشبك الاتش دي وزي كذا. كلام كامل، راح اتركلكم مقطع كامل علشان كيف تشبك الاغراض. وطبعا هذا السلك ال HDM. طبعا هذا سلك الباور، يتوقع لا مو سلك الباور، او تقريبا HD الاصلي. والحين بنطلع لكم شيء الفخم. هنا طلعنا الحين الكاميرا. هلا والله، الحين بيطلع لكم الفخم يا ولد، الفخم. طبعا في اشياء لصقات حقتها. يا لبه يا ولد كم قدري منها. يا الله، اول مرة امسك نظارة في ار. طبعا انا كنت بشتريها من اول، بس سحبت عليها. طبعا شكلها خرافية يا ولد، شكلها مرة جخ. يا ويلي ويلا. لكن ان شاء الله اجربها الحين ونشوف كيف. اي بعد ما شبكنا الباور اللي هنا بتطلع لكم لمبة تشتغل هنا. الحين شوف تشتغل تطفى، بس ما ادري ايش هي ما تشتغل. بس انت ما تشوفونها، بس هي تشتغل شوية بسيطة. يلا، عندي سلك الثاني اللي هو حق الشاحن، ابغى احتاجه بعدين. فتشبكه هنا في ورا الجهاز المروحة اللي هو في النص. تشبكه هنا. اوكي خلها بس يدخل، اتوقع العكس. اوكي تشبكه هنا حقة الشاحن اليد، ولحقة اليو اس بي هنا. عندي سلك الثاني اللي هو حق الشاحن، ابغى احتاجه بعدين. فتشبكه هنا في ورا الجهاز المروحة اللي هو في النص. تشبكه هنا. اوكي خلها بس يدخل، اتوقع العكس. اوكي تشبكه هنا حقة الشاحن اليد، ولحقة اليو اس بي هنا. الحين هذا اللي هنا في النص تشبك فيه البلاي ستيشن 4 اللي هو هنا. تشبك الاتش دي لهنا. يلا اللي بعد. طبعا هذا اللي هنا حقة الكاميرا. لما تشبك الكاميرا على البلاي ستيشن تركبها لازم هنا مكان الكاميرا. الحين بنبدأ
هذا لازم تشبكه من هنا للتلفزيون اللي بتشبك فيه الاتش دي ام. الحين راح يشتغل، بس دقيقة خلينا نشبكه. اوكي، يقول لك هنا في زر التشغيل ولازم يكون السوني شغال، اللي هو هذا تضغط على هذه اللي هنا وتسوي كذا تشغيل، راح يشتغل معك البلاي ستيشن مع الفي ار مرة واحدة. بس خلينا بنشوف انه يشتغل ولا لا. بعدين اللي يجيك لونها ابيض واللي يجيك لونه عادي السماوي، هذا اللي هو العادي، تشبك الابيض هنا والسماوي العادي هنا، سهل مو في شي صعب. ما سبقنا السلكين اللي هو الطويل اللي هو اللي يطلع لك كذا، تشبك الابيض على اليسار والذي على اليمين، وهنا تشبك النظارات الفي ار. يلا